هذا الراجل كانت عنده علامة X كحلة في جبهته، ولكن اي واحد من اللي دايرين به كيقولوا ليه بلي ما كيشوفوهاش. واحد النهار تلاقى مع راجل اخر عنده نفس ال X على جبهته، وباش يعرف شنو المعنى ديال هذا ال X عرض عليه العشاء. داك الراجل قال ليه الا بانت لك هاد ال X على جبهتك كتعني بلي حياتك قربت تسالي، وغير انت ولا شي حد بحالك اللي قريب يموت اللي يقدر يشوف هاد ال X. تخلع من هضره هذا الراجل. في الغد وهو راجع للدار في المترو لقى كاع اللي راكبين في المترو عندهم ال X على جبهتهم، عرف بلي كتعني الموت وحاول يعلم الركاب، ولكن ما تسوقوش لهضرته وخلاوه ينزل من المترو بوحدو. اللي زاد صدمو لقى حتى الموظفين في المحطة والناس اللي كانوا يلا داخلين ليها عندهم كاملين نفس العلامة ديال ال X على جبهتهم. مات بالخلعه لدرجة خرج كيجري من المحطة. ملي طلع الفوق غيشوف ال X على الجبهة ديال كل واحد كان في الشارع. ملي وصل للدار لاحظ بلي مرته وبنته ولات عندهم هاد العلامة على جبهتهم. في ديك اللحظة الاخبار في التلفازه كانت كتهضر على واحد الوباء منتشر وغيقدر يقتل 60% من السكان ديال البلاد. في الاخر عرف بلي اي واحد غادي يموت. من بعد سيمانه البلاد كاملة غبرات من الوجود. like و subscribe.